يقول مبعد النفسي عن العالم بعيد، كان ما جي طيب ما جي بردا، من هروج الناس ماني مستفيد، ما ورا هرج العرب راي وزدا، راضي بعقلي ومجلاسي وحيد، خير لي من مجلس النصه عدا، ظاهر العالم مثل لون الأسيد، ظاهر العالم مثل لون الأسيد، الغشيم اللي يحسب انها ندى، بينما لو يقرب غصون الجريد فحمت مثل الحديد من الصدى، الخلايق عاكست وجه المديد، والدليلة ضاع مجهودها سدى، واصبح التقدير في حجم الرصيد، واصبح التقدير في حجم الرصيد، والخبر ما عاد يلزم مبتدا، التباعد أمر صحي لا جديد، التباعد أمر صحي لا جديد، كم ضمير حي خالط وانعدى، الشقي من يحسب نفسه سعيد في ظهور الناس يردح ويحدى، والسعيد اللي عن العالم بعيد كان ما جاء طيب ما جاء برد.